24/3/2017، قصف من الطيران الروسي على حي جابر الدمشقي. الله أكبر، الله أكبر. دمشق. هذا من العالي عم يزتوا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الطيران الروسي، الله أكبر، الله أكبر. طيران العدو الروسي، الله أكبر. هاي الحريقة هون. الله أكبر. هذا البناء، شو هالبناء؟